Donc, je continue la correction de l'examen Math 2, principal 2020, HEC SOUS. Donc, je corrigerai l'exercice numéro 3. Donc, l'énoncé, il est construit soit la matrice A d'ordre 4, qui dépend d'un paramètre M, et la question, discuter selon M le rang de la matrice A. B. Pour faire la discussion, باش نكالكلو لازم نكالكلو الديترمينون دو A. وعلى الباز هذيك وقتها on essaie de voir le rang حسب الديترمينون. دونك هي تعطيني الماتريس A من عليا بار ليني A. A اعطيني A بار ليني 1 3 A1 1 3 1 1 ouais 2 5 2 1 2 5 2 1 ouais 0 1 0 0 1 0 M M لنا ouais moins 1 3 1 moins 1 3 1 3 1 M لنا M ب دونك نجم اني نخدم على هذوما كوم خلي هذا بيفو نخدم لنا، اما لنا عندي 2 0 نجم نخلي دونك بيتيتر بي خلينا نخدموا على هذايا، خلي هذا بيفو ونخلو جاسي دانولي سي فالور لا. دونك شنو تولي عندي؟ دونك لنا ديتيرمينون تاع مولانا ديسكوتي قال لي ولا دونك لازم نكالكل ديتيرمينون دو A. Directement, je vais les opérations que je vais effectuer. Je garde la ligne 1. Il y a 1, 3, 1, 1. نعمل ligne 2 moins 2 ligne 1 moins 2 ligne 1. هذه الاثنين هذه تعطي صفر. تعطينا 5 moins 5 نحن نعملوا هيك 2 6 2 2 5 قداش عندنا دونك 5 moins 6 قداش moins 1 دونك عندي moins 1 2 moins 2 0 ولنا moins 1 باهي هذه 3 تقعد قد فيها ديجا 0 0 1 0 M ونعمل ليني 4 plus ligne 1 plus ligne 1, voilà. Ligne 4 plus ligne 1, ça va me donner combien? 0, 6, 2, M plus 1. M plus 1, voilà. Et هكا نرجع للبيفو نتاعي avec un signe positif ونعمل هيك je garde le mineur. باهي ما نعرفش يقعد لي هذا لنا تمام شو قعد هذا هيك باهي وعندي ديجا 2 0 لأن باش ما نعاودش نكتب باهي اسمعني ما نعاود نكتبها باش نجم نفسخ باهي شنو عندنا لنا موان 1 0 موان 1 0 و ام ولنا 6 و 2 و ام بلس 1 باهي اسمعني عندي الحق جو شوازي هذا كوم بيفو خاطر عندي دي زيرو لنا نجم نختار 2 هذا كوم بيفو هكا عندي زيروات دونك نجم نشطب هيك اما السين لنا نيجاتيف شنو تيجالا كوا انا في الاخر تيجالا موان 2 فوا لو ريستون اللي هو شنو قعد موان 1 1 ou M. B. Est égal à moins 2. B. Moins 2 fois quoi? Moins M. B. Donc là, on dit moins M صحيح plus 1. Quelqu'un? Je me دخل moins داخل est égal à 2 fois M moins 1. C'est bon?
Oui. باهي تو هذا ديتيرمينون خليه على جنب. احنا اون شيرش ا ديسكوتي لو رون. هو الرون تاع الماتريس A هو ديما انفيريور ايغال Alors, للمينيموم ما بين النومبر دو ليني le nombre du colonne. ما بين الليني والكولوم. انا عندي 4 هنا معناها اذا كان هذه 4 نومبر دو ليني 4 نومبر دو كولون 4 المينيموم ما بين ال 4 و 4 هي 4. دونك نجم نقول لنا اللي الرون تاعي الرون دو A il est strictement inférieur égal à 3. وقتاش الرون دو A égal à 3 سامحني 4 وقت الدخل déterminant différent du 0. نجم نقول الرون دو A تسمى ماتريس دو بلان رون égal à 4. وقت نقولوا A de plein rond. قداش نحكي على ماتريس دو بلان رون؟ Si seulement si est déterminant de A صح déterminant de A différent de Z différent de 0. لازم هذه différent de Z de 0. Ça revient à dire quoi là? لازم 2 fois M moins 1 تكون différent de Z de 0. 2 هذه ما عندهاش قيمة معناها ريالمون وقت ال M différent de وقت ال M moins 1 différent de 0 معناها autrement وقت ال M différent de quoi؟ جيب ال A من غادي جيب على اليمين donc M différent de 1. فهمنا؟ إيمان اسمع فيا ولا؟ أي نسمع فيك. واضحة كيفاش خدمنا لأن هذه البارتي الأولى معناها تاع الديسكسيون. دونك شنو نجم نقول؟ لأن الكونكلوزيون تاعي على البارتي الأولى. الكونكلوزيون تاعنا شنو؟ اللي الرون دو A égal à 4 si M différent de 1 والرون تاع ال A strictement inférieur à 4 si M est égal à 1. هات لازمنا نشوفوا قداش لنا الرون تاع ال A في الكا هذا ما نعرفوش قداش لازم نطلعوا. بهات ناخذ pour M égal à 1 pour M égal à 1. عاود اعطيني الماتريس عاود من عليا ال A وعوض لي ال M بال A. اعطيني ال A égal à quoi؟ عاود من عليا ال A. Il y a 1 3 1 ouais 2 5 2 1 2 5 2 1 ouais 0 1 0 M 0 1 0 وعوض الام بالان عاد 1 اي وبعد moins 1 3 moins 1 3 اي 1 1 باهي. ما احنا في العاده كي يبدا ماتريس 3 ناخذ بلوك دور لنا ناخذ اي بلوك دور 3 ناخذ البلوك هذايا ونكالكلو اون تيرم دو ديتيرمينون. شنو باش يعطيني ترى؟ تيقال 1 3 1 2 5 2 0 1 0. باهي هات نجرب تو لنا كي ناخذ هذا كوم بيفو avec un signe négatif. J'essaie de voir جعطينا 0 دوك هذا ما مشاش معنا. نجرب بلوك اخر. ما لازمني نقعد نجرب في البلوك لين نلقى فوالا. دونك شنو باش تعطيني؟
كيفاش ناخذوا دي بلوك ما فهمتش. ناخذ اي ماتريس دوردر 3 في وسط ماتريس دوردر 4. ما نجموش نرجعوها معناتها دوردر 3 هو معناتها نردوا زيروات ونطلعوا كان بيفو بالميثود دو غوس. اي بالميثود دو غوس لازمك تطلع ماتريس ايشيلوني وتحسب النومبر دي بيفو. اي هذاك هذيك تخدموا بها انتوما. اي هذيك باهي نطلعوا لي نومبر معناتها لي نومبر ايشلوني هاكم الرون معناتها هو الرون. باهي هو فما دو ميثود يا باش تخدم هذه ما قريتوهاش معناها. باهي هات نخدموا مالا بالميثود نتاعكم. دونك شنو باش نعمل؟ باش نلوج على الماتريس ايشيلوني هيك ولا؟ باهي باش نخدم بالاو هيك وجيسي دو ترافاي. باش نخلي ليني 1 اللي هي قداش 1 3 1 ونعمل ليني 2 موان 2 ليني 1 كيما خدمنا بكري هيك ولا؟ وي هذه 2 هذه 6 وهذه 2 وهذه 2 باش تعطينا 0 موان 1 0 0 موان 1 0 موان 1 وهذه تقعد ليني 3 تقعد باش تعطينا 0 1 0 1 وليني 4 بلس ليني 1 قداش 0 6 2 2 هكا ديجا طلعت البارتي الاولى نتاع ستركتور ايشيلون هذه هيك. تو باش نخدم هذايا اخترتو بيفو. تو باش نخدم على هذه باش نانيولي هذوما الزوز كيكا. باهي ايكال لنا دونك لنا شنو باش نعمل ايكال جو غارد لا ليني 1 هيك ولا؟ وي خلي ليني 1 لي 1 3 1 1 باهي ونخلي ليني 2 ليني تاع البيفو اللي هي 0 موان 1 0 موان 1 ونعمل ليني 3 بلس ليني 2 فوالا. شنو باش تعطينا؟ مولانا باش تعطينا 0 لنا 0 ولنا 0 لنا 0 هيك ولا؟ لنا 0 لنا 0 ولنا 0 باهي وباش نعمل ليني 4 بلس 6 ليني 2 هيك ولا؟ هذه باش نضربها فوا 6 معناها هذه. هذه باش نضربها فوا 6 باش تولي 0 موان 6 0 موان 6 باش تولي عندي. دونك باش نجمع لنا باش تعطينا لنا باش تعطيني 0 هاي 0 هاي 0 2 موان 4 فوالا. باهي دونك لنا قداش عندي من بيفو؟ 3 فوالا قداش عندي بيفو. دونك لنا باش نرجع لنا هذا بيفو وهذا بيفو وهذا بيفو بطبيعته كي نطلعو الفوق يولي بيفو يهبط هذايا لوط. انا نجم نلقى روحي ايش عندي لنا قداش عندي 3 بيفو. دونك لنا ما قلنا الرون هو النومبر دو ليني ديفيرونت 0 ولا النومبر دو بيفو. دونك في الكا هذه قداش الرون تاع بور ام ايكال 1 بور ام ايكال 1 الرون دو ا ايكال 3 فوالا. دونك هات نعمل كونكلوزيون جينيرال. كونكلوزيون باهي شنو قلنا لنا كونكلوزيون الرون تاع ا ايكال 4 si m différent de 1 والرون تاع ا égale à 3
si M est égal à 1. Voilà. Allez, conclusion générale. On arrive à déterminer le rang de la matrice. La matrice A, on arrive à discuter le rang selon le paramètre